فكر. هلا والله، هلا والله بوجودكم. كيفك؟ يا هلا والله بوجودكم. كيفك شغف؟ طمنيني عنك، شو أخبارك؟ مشتاقتك يا قلبي، انت كيفك اخبارك؟ لا اطمن يا الصبايا هون كلهم صبايا، ما في. تمام تمام. أنا مشتاقة كثير يا أنا شغف. لا فهمت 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 فهمت، بس لا تكفى، فهمت. تسلمي يا شغف. فهمت، لا تكفى، فهمت فهمت، لا لا تطمن، عم نحكي مع بعض. أنا إلي زمان الصبية بعرفها وإلنا زمان ما شفتها يعني. لا لا بس يوم لا تفهم شي غلط. لا لا بس يوم أنت حكيتي للصبية إنه إحنا صبايا ليك، فاهم فاهم. المهم والباقي إيه؟ والباقي شو؟ هلا في صبايا ممكن تحط حسابها بال room وتبعت، يعني الصبايا بعرفهم أنا بوكالتي. تمام تمام. في صبايا ما بتحسن تحكي. المهم okay، كفو كفو. في صبايا ما بتحسن تحكي، حسب الوحدة وظروفها يعني. طيب okay، أنا هيك okay، بس أدعم اللي يحكي عشان okay ما أظلم حالي. هي أنا ما دعمتني، اطمن. ماشي. اطمن وما طلعت شب. تمام تمام تمام. فاللي تحكي أعطيها هدية كذا محترمة، اللي تحكي بس أبغى لأن اطمنت أنت؟ اطمن قلبك يعني بفكر. والله صراحة اطمنت يعني، okay يعني من يوم انت حكيتي وصبي حكت. ايه اطمن عيني اطمن، وانا معك والله صراحة في صبايا. اطمنت، الله يرزقك. واطمنت اكثر هيك. عاشت ايدك يا عيني، لأن الهدية الهدية لا معك حق، لأنه الهدية اجت في مكانها، يعني تستاهلوا كل خير يا صبايا. تسلم يا بفكر، تسلم كلك. تسلم يا رب، الله يرزقك ويعوضك. اسمي سعود، اسمي سعود. هلا ابو الحيدر، نورت. تسمعوني؟ تسمعوني؟ اسمي سعود. لا والله ما سمعتك. يا الو، اسمي سعود. اسمك؟ سعود. سعود؟ yep. عاشت الاسامي، نورت. تعيش ايامك. طب ما يسمعوني، قلت اسمي سعود. المهم عند الهبل. هذا شكله حساب بدون سيارة، حساب إيه كنت داير حساب مو مصدق. المهم عيش أيامكم. okay كفو كفو. إيه كفي أغاني، كفي يا ملا، كفي. بس الورد يا سلطانة، نورتي. طبعا ما يسمعوني لأني كاتم الصوت أنا. خلينا نكتم الصوت. حبيبتي تدق علي تكلمني. المهم أوه حبيبتي هنا. طبعا هذه حبيبتي وهذه صورتي. 2 يوم. طبعا okay هذه صورتي، okay وهذه حبيبتي، وهذا هو أنا، هذا هو أنا. ايش انا فجيت ليكونوا جو. المهم خلنا نمشي. okay دحين حبيبتي بتجي يوم قلت بالاذن. المهم دحين اول ما افتح حفلة okay حبيبتي تجي على طول. خلكم معي ثواني. المهم طبعا عملنا الحفلة كذا. okay احطها خاص طرد واحط قلب. دحين بيجون عيال الكلب، دحين بيجون عيال الكلب واطردهم. دحين حبيبتي تجي، خلكم معي لأن okay ثواني. نورتي نورتي يا روحي، نورتي يا روحي، يا روحي، يا قلبي، يا عمري. ممكن تحكي قلبي؟ والله صراحة يا قلبي بوجودك، والله بوجودك يا قلبي أنا بخير. إيه دوم إن شاء الله عيوني دوم. متى صاحي يا قلبي؟ متى امبارح متى نمتي؟ يا روحي. والله ما بعرف قد ايه كانت الساعة. يا روحي. ايه معك. متى امبارح نمتي؟ متى امبارح نمتي؟ والله ما بعرف اي ساعة كانت. اوه تمام تمام، هيك انتي بدك تزعليني يا قلبي، هيك انتي بدك تزعليني، صح يا صح يا قلبي؟ قلبي امبارح سكرت نت ونمت. ما سمعت، ما سمعت شو؟ ايه معك معك. طب سكرت نت ونمت. انا حكيت الساعة كم يا قلبي نمتي؟ والله ما بعرف يا عيوني، ما انتبهت على الساعة. اوه هيك هيك بدك تزعليني يا قلبي، صح ولا لا؟ ايه. قلبي تسمعيني منيح؟ ايه سامعتك سامعتك. هيك بدك تزعليني، صح ولا لا؟ او شو؟ لا لا okay لا انزعج. شو خبرتك يا قلبي قبل فترة، قبل تقريبا شي اسبوع اسبوعين؟ اذا سهرتي كتير okay ونعستي وقاومتي النعاس okay بزعل عليك. اذا نعستي نمتي، هيك انا احكي. واذا انت عملتي عم تغرق صوتك. واذا انت مثلا يعني نعسانه okay وتقاومي النعاس، انا شو حكيتك يا قلبي؟ حكيتك okay قبل بزعل عليك، برمي لك okay 100 ذهبه وبغيب يوم كامل. واذا عدتيها بغيب اسبوع وبهديك okay 1000 ذهبه، بغيب اسبوع. اذا اهتميتي بصحتك okay بعطيك، قلت لك بعطيك هديه 5000 ذهبه، 10000 ذهبه او شو يا قلبي؟ قلبي تسمعيني؟ ايه قلبي سامعتك سامعتك. قلبي يمكن النت عندك منه منيح، شو صح ولا لا؟ يا روحي. ايه والله مو منيح. okay فداك فداك يا قلبي. المهم. ليه؟ ايوه يا قلبي. ايه يا قلبي. قلبي تسمعيني؟ يا عيوني. ولا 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 يا قلبي، انت حبيبتي. ايه سامعتك. انت حبيبتي ولازم اهتم فيك لانك حبيبتي ونور عيني وتاج راسي. قلبي. الله يسلمك يا رب. قلبي ممكن سؤال بسيط؟ فيه okay قبل ما نعرف بعض، okay قبل ما نعرف بعض اكيد okay okay يعني في رجال حبك وشيء طبيعي الرجال يحب البنات. هل فيه يعني رجال يعني زي انا okay يدعم يعني okay ويهتم يعني في يعني في حياتك، يعني في كل اشي يوقف معك في كل اشي، يعني ينصحك، يعني زي يساعدك okay وانت برات برات البرنامج، يعني في النصايح؟ انا لو اني في سوريا ان كان بوقف حدك على طول. يا الله هيك تسمعيني يا قلبي؟ قلبي اذا النت منيح احكي لي، اذا مو منيح بفتح الساعة 12. والله ما فهمت شو عم تحكي، صوتك عم بقطش. okay يا قلبي. ثواني شوي ثواني. okay عدل عدلي عدلي مكانك او عدلي الراوتر. ثواني شوي ثواني. يلا خذ راحتك يا قلبي. رجع احكي عن صوتك عم يغلق، ماني عم بفهم. قلبي تسمعيني هيك منيح؟ يا روحي ممكن النت okay يعني. ايه تمام هيك. ايوه ترى الصوت okay يعني يجي هذا تكلمت صوت يجيها تقريبا بعد يمكن 10 ايه ثواني. معك سامعتك. 10 ثواني. شوفوا يعني لا حد يزعج الصبية ويقول يا هبلة ما تسمعين، الصوت يروح بعد 10 ثواني. ايوه يا قلبي تسمعيني هيك؟ يا الو. شوف الصوت يروح بعد 10 ثواني. انا ليش اصور؟ عشان ايه هيك سامعتك، عشان انبه عيال الكلب اللي يقولون غبية انت ما تسمعين. المهم يا قلبي انا شو حكيتك يا قلبي؟ حكيتك اذا نعستي وقاومتي النعاس okay فبزعل عليك وبرمي لك okay 100 ذهبة. فاذا okay اهتميتي بحالك okay بهديك okay 5000 ذهب، 1000 ذهبة، 5000 ذهبة، 10000 ذهبة اذا اهتميتي بحالك. صح ولا لا يا قلبي؟ الصوت يروح على متأخر. يعني بحالي وين هالألف ذهبي لسه ما دعمتني اياها. شو يا قلبي؟ أو شو؟ شو يا قلبي؟ شكلها نست من يوم تسهر. من هيك. طيب. قلبي تسمعني؟ عم اقول لك ما حالي وين هالقلب الذهبي؟ طيب ولسه بتزت لي اياها. شكلك نسيتي يا قلبي، نسيتي؟ إيه ما سامعتك. نسيتي يا قلبي الألف ذهب، الله يسامحك. لا لا تسهرين عشان ما تنسي، لا تسهرين عشان ما تنسي، okay يا قلبي؟ يا روحي. ما فهمت. الله يعين. قبل شوي تقول النت عندها مو كويس، وهذا كلامي لها، هي ما تسمع لنا، كاتمة الصوت. okay يا قلبي بقفل، انا مضطر اقفل الساعة 12 بجي، okay؟ اذا النت منيح عندك حكيني، okay يا قلبي؟ لا لا ما تقفل، ما تقفل. لا لا بقفل يا قلبي، بقفل قلبي، انا بقفل لانه okay برات البيت انا، عرفتي؟ وين انا؟ برا البيت، طبعا في مكان عام، كافي. ما فهمت. okay والله وذا الحين okay صلاة عشاء اذن عندنا في السعودية، فلازم okay اطلع من هذا المكان، okay الكافي، okay واروح المسجد. الله ليش خلقنا؟ عشان نصلي نعبده، يعني 5 صلوات مفروضة علينا على المسلمين. ليش الله خلقنا؟ عشان نصلي بس والله. اللي ما يصلي فالله ما بيوفقه ترى. في امان الله. انا من وين؟ من السعودية، اللي يسأل.